يلا يلا خذي احكي مع هدية. هاي هدية، هاي حبيبتي، هاي اختي. احنا عين محل انتصاف السيارة. احنا محل ما انتصاف السيارة. اعطيها لولو لهذا حبيبتي. خلينا نسلم عليها. هاي ماما. يلا خلينا نروح عند مرت خالي. يلا رولا يلا خليك قوية. يلا قولي يا رب. يلا يا رولا. رولا انت اقوى من هيك. يلا يلا الحمد لله. يلا يلا قولي يا رب. يلا يلا توكل على الله. بلشت الشكاوي. الحمد لله الحمد لله. خلاص يلا الحمد لله الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. رب لك الحمد لله. حبيبتي الحمد لله الحمد لله. يلا اطلع اطلع رولا. يلا اطلع سيارة. او اطلع